الله، شلونكم شباب؟ شو احوالكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. اليوم عندنا سلسلة جديده، هي سلسلة لو خيروك. اليوم راح اسويها اني وصديقي حمزة هذا. هلا والله شباب، شلونكم؟ احوالكم؟ طبعا اليوم راح نضيف سلسلة جديدة اسمها لو خيروك. جتنا مجموعة من يعني شلون مجموعة من الاسئله، فراح نشوف لكم اياها. ان شاء الله تعجبكم الحلقه. يلا نبدي. طبعا اول سؤال جانا من حمود العراقي، يقول لك لو تنتحر من فوق السطح لو تلعب 10 مرات شنو بطن. العب 10 مرات شنو بطن. يلا، واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، 9، 10. رجعنا لكم شباب. طبعا اجانا سؤال الاخ من عبد الله صقاهم، يقول لو تاكل راس ثوم لو تنقع راسك بالبيبسي. يلا اعطيني بالله قوطية البيبسي. نقع راسك بالبيبسي. ايوه. شباب، راح نقع وجهنا بالبيبسي. يلا بقى طبعا. شباب. لحظة لحظة، طش شوية، اخاف عبالهم ماي لو شيء. طش. شباب، هاي البيبسي. شوفوا شوفوا. حتى بيغاز. يلا يلا، نقع راسك كلها. ليش؟ كلها كلها، شعرك شعرك شعرك. ترى ايش البيبسي؟ ترى زين على البيبسي، ترى البيبسي والله. طب غاز بعيني. اقطع اقطع. رجعنا لكم شباب ورا ما صارت الزين معاناة كبيرة. طبعا راح نشوف السؤال الجاي. السؤال الجاي من ميزو العراقي، عراقي كلهم عراقيين يا اخي. يقول لو تاكل فلفل لو تاكل بصل. والله البصل لا ياكلني ما اكله. هاي الفلفل. طبعا جبنا الفلفل، زين راح ياكل. سبحان الله. طبعا هاي حارة ترى. يا رب. يلا. شلون؟ يصمت. كلها. مي مي مي. لك حار. ماكو مي، ماكو. ليش؟ كمل كمل، هاي هي هاي قوانين يا اخي، شو اسوي لك؟ الله اكبر عليك مش العراقي. لك حار نار. يلا اخي لحظة، هاي. اقطع اقطع. طع. طبعا رجعنا لكم شباب ورا ما اكل زين الفلفل الحار. هسه اجانا سؤال الله من عبد الله محمد، يقول لو تحذف قناتك لو تشرب شاي وملح. طبعا اختار زين الشاي والملح، ف راح يشربه. كم قاشوقة تريد؟ الله اكبر عليك عبد الله محمد، مو عبد الله محمد؟ ايه، كم قاشوقة تريد؟ كيفك ايش؟ لا. لا لا. اثنين وواحد. واحد. طبعا ملح. اصعب عليكم شطر لو شيء. مو جدلكم. والله العظيم، والله العظيم ملح ملح. هاي. والله طيب. هاي. ماكو مي. اقطع. رجعنا لكم شباب ويا تحدي جديد. يلا نبدأ، بسم الله. يلا طبعا اجانا سؤال من بكر الراوي، يقول يا اما تضرب واحد شلاق بالشارع ما تعرفه، يا اما تقمز من فوق السطح. اليوم يريدوك تموت. يلا ايش تختار؟ اكيد اضرب واحد يعني براجل وفلس. يلا تعال خل ماكو احد بالشارع اليوم. هاي اول سمكة. اهرب. اقطع. هلا والله شباب، رجعنا لكم. طبعا هذا اخير سؤال بالحلقه نشوفه. طبعا يقول لك السؤال: يا اما تدق الباب على جيران بيت واحد. من السؤال؟ ماكو نقاط. لو تدق الباب على بيت جيران، يعني جيران مالتكم، يا اما تحط معجون على وجهك. عندك الجواب على بيت. عندك هذا الجواب جواب. بالنهاية يا شباب، نحب نقول لكم ان شاء الله عجبكم الفيديو، سووا اكثر عدد من اللايكات وال subscribe، وان شاء الله اذا يعني هذا الفيديو حصل عدد كبير من اللايكات حنسوي مقطع جديد، ومع السلامة.